السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الحج أشهر معلومات فمن فرض बोलते रहे माशाअल्लाह। الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج. الله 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 ما شاء الله الله يفتح عليك. بسم الله فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. ما شاء الله ما شاء الله. وما تفعلوا من خير يعلمه وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. बहुत खूब माशा अल्लाह واتقون يا أولي الألباب. शाबाश. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات. الله الله ما شاء الله बोलते रहो. فإذا أفضتم من عرفات الله ما شاء الله. فاذكروا الله الله ما شاء الله. الله أكبر ولله الحمد. فاذكروا الله عند المشعر الحرام. الله ما شاء الله. واذكروه كما هداكم. ما شاء الله. واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله الله शादी वाली وإن
खूब हबीब इंशाअल्लाह बहुत उम्दा पढ़ रहे हैं माशाअल्लाह ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. اللهم زد بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى والضحى الله والليل إذا سجى ما شاء الله ما شاء الله ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله क्या अंदाज है और माशाअल्लाह والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله